المساعدة يا حجة. داوود. ايوه. في حجة بدها تشوف عباس. حجة. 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 بدك هذا الفيديو ينشر وما يرجعوا يبتزوني. 500 ليرة ولا بنشر هالقصة خبر عاجل. شكله كان مصور من هديك العمارة المهجورة. شفتي حدا داخل فيها ولا كنت ملتهية؟ لا. الناس إذا بتشوفهم سمعتي. سمعتك انت. وتحية على الهدى على الهدى للمعلم عباس. شو هو اللي صار يحمي المحل؟ والله مش بخاطرنا يا علي. اسمع، طوابق الليل اخلط فيها زي ما بدك، بس اوعى تفكر انك رح تخلط علي. الزبدة كل شبر بالحارة بخصني.